راح تشاركوا معايا في كيكه توديع العزوبيه. وبعد ما غلفنا الكيك بلا غاناج ولا باتا سكر رحنا لاهم مرحله واجملهم هي مرحله التزيين اللي كنت امبريميت فيها هذو الملصقات تاع العروسه في بابي غلاسي باش نشوف شنو هو الحجم المناسب على حساب الكيك تاعي. ومباشره بعد ما قطعتهم حليت لاباتا سكر فوق لا مايزينا ودرت الغلوكوز في الاطراف تاع العروس، لصقتها جيدا وقطعتها باش تحصلت على هذا الشكل. نروحوا نخدموا لا بلونش اللي تحقوا فيها لاباتا سكر الخاصه بالورود، حليناها كذلك فوق لا مايزينا وقطعناها بالموس بهذه الطريقه. من بعد جاتني شويه خشينات ما عاود رققتها، وباش نتحصل على هذاك الايفي بليسي لازم نطوها بهذه الطريقه وما لازمش تكوني موديليست باش تخدميها كيما راكم تشوفوا. بعد ما كملناها لصقناها في الكيك وتحفناها بهذه الطريقه ونبينوا دائما البليسي باش يبان لنا بطريقه جيده كيما راكم تشوفوا. ورحت خدمت هذا النوع بالموس سيليكون حطيته في لا بلونش وجبت 3 احجام مختلفه من هذا العقاش ولصقته في الكيك بالغراء الغذائي بطريقه عشوائيه في كامل لو تور تاع الكيك وحتى في لا بلونش. قولوا لي في ميسكم شحال تحسبوا الكيك هذا اذا عرفتوا بلي الفوغاج تاعو فيه شوكولا جوز كراميل اي بانان، يوكل 12% ومخدوم دي برودوي دو كاليتي. ونكملوا في التزيين وجبت هذو الورود اللي درتهم في الجوانب تاع العروسه كيما راكم تشوفوا. نكمل كيما راني وندير العقاش من الفوق وفي لو تور تاع الكيك. وباش نشوفوا النتيجه النهائيه ما بقينا غير نزيدوا فيها لا ديرنيير توش، هذه لا ديكوراسيون اللي مكتوبه فيها برايت تو بي اي فوالا الريزولتا فينال. ودرك نخليكم النتيجه النهائيه وخلوا لي رايكم نتوما في التعليقات. سلام.